अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है आप सबके? सबक याद किया? चलें आप मिल के सुना दें एक दफ़ा। आउज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़िए। يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. طيبا. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين يا أيها الناس إنما يأمركم بالسوء والفحشاء إنما يأمركم بالسوء والفحشاء إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون وإذا قيل ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء إلا دعاء ونداء आयत के शुरू से पढ़िए। صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون يا أيها الذين إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم
इन्नमा हर्रम शुरू से पढ़िए। या अय्युहन नासु इन्नमा वइज़ा क़ील वमसलु लज़ीन या अय्युहल्लज़ीन
इन्नमा हर्रम ठीक है। बारकल्लाहु फ़ीकुम। अल्लाह ताला इन कोशिशों को कबूल फ़रमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।